السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ هذا الفيديو بالصلاة على محمد وآل محمد. حبايب قلبي، إن شاء الله هذا الفيديو ينال إعجابكم. وبالبداية أريد أعزي نفسي وأعزي جميع متابعيني ومراجعنا العظام والعالم كله باستشهاد راهب أهل البيت موسى بن جعفر سلام الله عليه. مثل ما تشوفون هنا يعني جاي يتحضرون بعد ما يعني مشدد المواكب مالتهم، لأن تقريبا بعد احنا أهل بغداد بعد 3 أيام هي للوفاة. فمن باكر يعني أنا قبل هسه 3 أيام طلعت، من باكر راح يزيد يعني المواكب والطرق تتقلص هم. فأجتني زيارة سريعة، حالة زيارة مريض، نروح خطية أخوي شوية ما له خلق، فطلعنا نروح نشوفه. حبايب قلبي شوفوا هاي الناس، حبيت أشوفكم المواكب اللي محافظات يعني مو ببغداد، اللي خارجك ويتابعونا همات، فردت أشوفكم. ولو هي بعد يعني هسه المواكب بعد يعني هاي قليلة. أي حبايب قلبي شوفوا هنا مثل ما قلت لكم يعني بعد المواكب ما كاملة. يعني احنا أهل بغداد 3 أيام عن الوفاة نشتد يعني بالمواكب، خاصة المناطق القريبة على الإمام. قلت خليني أطلعكم بجولة، هم نغير جولة، اللي ما طالع، اللي ما شايف بغداد، اللي ما يعني اللي حاب يشوفها. شوفوا هاي هنا هم جولة سريعة هي، بس حلوة إن شاء الله يعني تتونسون بيها حبايب قلبي. وطلعنا يعني شلون نقول طلعنا اليوم من المطبخ. حبايبي متابعيني خواتي بناتي على راسي كلكم، مشتاقة لكم هواية، حبيت أسولف وياكم. والله صار عندي مشكلة باليوتيوب، ما أعرف يعني حتى مالي وهس يوميا أنشر. شو يعني عندي جاي تقل الساعات، ما أعرف ليش، ما أعرف شنو السبب. المهم حبايب قلب هذا الفيديو صعدوا لي إياه بالمشاهدات والتعليقات الحلوة مالتكم. هنا جينا البيت أخوي، خطية مسوين هم العشاء يعني، بس حبيت أشوفكم يعني الصب. هنا هم كان خواتي موجودات، هم جايات لأخوي، وهذا ابن أخوي طبعا، هذا محبوب كلش محبوب، يحب من قلبه يعني. شو ليش حبيت أصوره؟ قلبه فتح حلو، قلبه فدول قلبه يعني، يحب كل واحد يحبه. العفو، احنا هم نحبه. هاي طبعا ما بعد ما رجعنا، شوفوا حبايبي هاي بعد ما رجعنا، هنا احنا رجعنا من الزيارة، قلت لكم زيارة مريض رحنا، وإن شاء الله الشفاء العاجل إله ويقوم إن شاء الله بصحة وسلامة. أخوي هذا رحنا له، هاي منطقتهم يعني طلعنا من عندهم، هم مواكب يعني، هم قلت لكم قاعدين يصبون بيها. وهنا الجيش منتشر كان هم وقتها، حتى يوفرون الحماية للزوار للمشاية. اي والله الله يعطيهم الصحة والعافية الشرطة والجيش، نحب نسولف عليهم والله، يعني فارضين القانون بالدولة، يعني بدولتنا مالت العراق، بالمحافظات. والله مخطية بهذا البرد وتعبانين وهاي، والله يعطيهم الصحة والعافية. اي والله، وقلت لكم شوفوا هنا هم بعد ما رجعنا، هاي طريق مالتهم، طبعا احنا شوي بعيدين عليهم. حبايب قلبي ان شاء الله تساعدون هذا الفيديو الي مثل ما قلت لكم، لان عندي بعد فيديوهات والله راح انشرها لكم حلوة بها مفاجأة عندي، بس صعدوا لي هذا الفيديو. والله ذاك الفيديو يعني صار 3 ايام ما صاعد، يعني باقي هو ليش ما اعرف، يعني انا مشتركيني هواي ليش ما يصعد ما اعرف. المهم الله كريم ان شاء الله يصعد، ما يس من عندكم ولا من رحمة الله، والله ارحم الراحمين. حبايب قلبي، شلونكم بالبرد؟ يقولون موجة مال البرد هم جايتنا، ولو يعني تقريبا هاي نهايته، شلون نقول نهاية الشتاء. المهم الله كريم، كل شي يخلص والعمر قاعد يخلص. شوفوا بغداد بالليل حلوة والله، حلوة، حركتها حلوة، يعني الناس ما يلزمها لا برد، ملاحظين يعني بالشتاء تطلع الناس، بالصيف يعني حركة مستمرة، هو البشر ما طوله عايش تبقى الحركة مستمرة مالته. ويا رب يطول بأعماركم ويخليكم يحفظكم. شوفوا يعني بالليل ايش قد حلو المناظر حلوة. أنا أحب طلعات الليل أكثر يعني من النهار، أنتم شو تقولون؟ مو بالليل أحلى؟ حلوة واحد يعني يطلع بالليل. المهم حبايب قلبي، إن شاء الله تونستوا وياي بالطريق، بس أنا قضيت وياكم بس طريق طبعا اليوم، لا بس بعد إن شاء الله بي مفاجآت وخليتهم بالأخير. حبيت أشوفكم هاي ولو ظلمة هي، بس المناظر حلوة يعني مال المواكب وقرايات، أنا ولا كاتمة الصوت يعني تعرفون حقوق وما شنو، طلعت بس المواكب. حبايب قلبي، هاي ثاني يوم سلام الله على الكاظم عليه السلام. قلت قبل لا يصير ازدحام خليني اروح ازور، رحت زرت يعني. وثاني يوم طبعا شوفوا هم تصادفت ظهرية، رحت مو صبحية ظهرية. طلعنا والله للكاظم، زرنا وندعينا لكم والقرآن، اي واحد هسه يشوف خليه يطلب حاجته من الامام. شفت الازدحام؟ انا هم يعني صورت، بس اندعيت المتابعين ومتابعاتي، قلت نيابة عني وعن متابعين الزيارة وقضينا حاجة إن شاء الله يقضي حوائجكم موسى بن جعفر. حبايب قلبي بالشفاء والأجر، واللي عنده دين الله يوفي دينه ويقضي حوائجنا وحوائجكم. طبعا هنا عجبني، اشتريت هاي الحافظات، يعني شكر مثل ما تقول، قلت خلي وحدة شاي وملح وسكر أو شكر سواء، بس حلوات عجبني والله كلش عجبني. أنا يعني هاي الشغلات مال المطبخ تعجبني. شوفوا حبايب قلبي، هم جبتهن وياي، اشتريتهن عجبني، ما اشتريت اشياء هواية. وهذا القوري عجبني، قلت رمضان نوم بصرة كجرات نسوي برمضان ان شاء الله اذا خلانا وخلاكم عادلين. وفيديو جديد التقيكم واقول لكم مع السلامة حبايب قلبي، لا تنسوني بالتعليقات.